عليكم ومرحبا بكم في القناة ديالكم اس بي تي بي شانيل. ان شاء الله اليوم غنحاولوا نتكلموا على لي بوين افوار يا كونترولي ابروبو لو ريزو انتيريور دو بلومبري، يعني الريزو اللي تيكون لينا على الانتيريور ديال شي كونستركسيون سوا فيلا ولا ايموبل ولا ايتابليسمون ريسيفون بوبليك. المهم هذاك لو ريزو سوا ديال لو بوطابل على الانتيريور غيكون لو فرواد ولا شود، وغادي يكون عندنا ليفاكياسيون ديال لي زاباراي سانيتير فيغ لو ريزو اكستيريور. يعني ليسونسيال غادي نحاولوا نتكلموا على هذا لو ريزو انتيريور ديال الباتيمون لوكال بيان سور. اول حاجه غادي نتكلموا عليها هو يفو فيغ ابروفي، خصنا ابروفيو ليتود دو بلومبري اللي غادي يعطيها لينا. مثلا غادي يكون ديجا مصايبها لونتربريز، خاصها تابروفي لينا هاد ليتود من عند لادمينستراسيون ميتر دوفراج من عند الارشيتكت. وهاد نورمالمون هاد ليتود تكون ديجا مصايبها البيرو ديتود، ولكن هما تيصايبوا البلان ديكزيكسيون. يعني هما لونتربريز تصايب بلان ديكزيكسيون ابري تتحاول تابروفي عند الميتر دوفراج ولا الارشيتكت لي دو بليتو. من بعد الا جينا نشوفوا في هاد البلان داليمونطاسيون ديال الكويفر، اون فوا تنحطوا مثلا تنبلاسيو لو كونتور ديال لو بوطابل فيغ مثلا اكوتي دو مير دو كلوتير الا كان عندنا شي ايتابليسمون ريسيفون بوبليك، ولا تنحطوه في مير دو فاساد بور لي فيلا و لي زيموبل. ابري تندخلوا تلقاو لا ديستريبيسيون ديالنا. حنا خدينا لو تيب دون ابارتمون مثلا، لو فيت تنخرجوا من الكونتور فير لو بروميير اديكسيون فير البلوك سانيتير اللي عندنا في لابارتمون. مثلا في لوكال اللي خدينا هنايا اتيتر انديكاتيف تلقاو واحد روبيني داري. هاد روبيني داري هو اللي تياريتي لينا لو اون كا دو بان ولا دي ريفيكسيون بغينا نديروها ولا شي بغينا نديرو شي ريفيكسيون بالنسبه للريزو ديالنا. تناريتيو لو مثلا من هاد الروبيني داري ولا الروبيني ديزولمون. من بعد تلقاو لا ديستريبيسيون كيفاش غاديه باراليلمون مع لي مور اكوتي دي مور فيغ لي زاباراي سانيتير. مثلا هنا تنعطيو الروبيني ديال لافابو، من بعد تنمشيو تنعطيو لاباراي سانيتير الثانيه اللي هي الفي سي ا لونغليز. من بعد لي زوطخ في سي، من بعد هنا الصال دو با تنعطيو الريسيفور دو دوش، تنعطيو الدوش ولا لاف مان ولا لافابو. من بعد تنعطيو ليفيي فيغ لا كويزين اي ابري تناليمونطيو لو شوفو. في نفس الوقت من لو شوفو تيخرج لنا لو شود فيغ لي زاباراي كي نيسيسيت لو شود، يعني الريسيفور دو دوش، لافابو اللي عندنا في صال دو بان انسي دو سويت. يعني هادو من الحويجات اللي تنحتاجو. يعني لاحظتوا هاد لا ديستريبيسيون عندنا تقريبا وحده سومبلابل ليها، يعني لا سيميتري ديالها هي الفوقانيه بحال التحتانيه بحال الفوقانيه، سي لا ميم شوز. بحال هاد لا فوطو اللي غاديين، يعني توجور هاد لو ريزو تيمشي عندنا باراليل مع الميغ و تيمشي لي زاباراي سانيتير. هذا اللي كاين او نيفو دي ديامتر. الديامتر بالنسبه لي كويفر تنستعملو تنبداو من لو ديامتر. مثلا عندنا كويفر ديامتر 8 sur 10 ولا لو ديامتر 10 sur 12 ولا لو ديامتر 12 sur 14 ولا 14 sur 16 ولا 16 sur 18 ولا 20 sur 22 ولا 22 sur 24 ou bien le diamètre 24 sur 26. On a bien sûr des vents d'isolement au niveau de chaque bloc sanitaire. تكلمنا عليهم هو هذا. النقطة الموالية اللي ممكن نتكلموا عليها هو البلان داليمونطاسيون اون تي اف جي. مثلا لو كا ديال تي اف جي بلوز او موان سومبلابل لو ريزو ديال الكويفر. لا سول ديفيرونس فين كاينه في الماتيريو، ان حنا خدمنا بالتي اف جي ماشي خدمنا بالكويفر. والنقطة الثانية هو لي ديامتر. لي ديامتر اللي كاينين تنستعملو في التي اف جي تنبداوهم من 15 20. كاين تي اف جي ديامتر 20 27 وكاين تي اف جي ديامتر 26 34، كاين 33 42 40 49 50 60 66 76 وكاين ديامتر 80 90. اي لو ديرني ديامتر اللي ممكن نستعملوه في التي اف جي هو لو ديامتر 102 114 فوالا. النقطة الموالية اللي ممكن
نستعملوها هو ان بالنسبه لهذا البلان داليمونطاسيون اون بوليتيلان ريتيكولي نقدروا نستعملوا اما كما تنقولوا ليكزومبل الاول اللي خدينا ليكزومبل ديال الكويف ليكزومبل الثاني تي اف جي وكاين ليكزومبل الثالث اللي ممكن نخدموا به لو بلان ديالنا في لا ديستريبيسيون ديال لو بوتابل غيكون اون ريتيب يعني بي او ار ولا بوليتيلان ريتيكولي. يعني كيف تتشوفوا هنايا دابري لو كونتور غيكون عندنا اليكستيريور تنجيو تي اليمونتي لينا مثلا هنا لي كوليكتور ديالنا ودوبوي هاد لي كوليكتور تي اليمونتي لنا لي زاباراي سانيتير تيمشي لنا هاد الريزو بوليتيلان تيمشي لنا في لا دار. ولكن لو ريزو اللي تيجواني ولا اللي تيلي بين الكوليكتور والكوليكتور تيكون بي بي ار. لو ريزو حيت هو ريزو تيجواني لينا تيلي لينا بين لي كوليكتور هاد البي بي ار تيكون شويه قاصح كما تنقولوا وسيبورت وكي سيبورتي لينا لي شارج مثلا هذوك لي شارج ديال لي شوك وهذا وتيكون ابارون بارفوا وغالبا مثلا بالنسبه للبوليتيلان تيكون هاد البوليتيلان اللي تنستعملوه هنايا ريتو بلوتو اللي تنستعملوه هنايا تنستعملوه تيمشي لنا مع لادال في لاشاب ديال لادال وتيطلع لينا في او نيفو تشاك اباراي تيعطي لاليمونطاسيون ديالو. هنا كيف تتشوفوا في هذا ليماج يعني لو فرواد représenté par les traits bleus ou l'eau chaude représentée par les traits interrompus rouges. ولكن هاد l'alimentation ديال هاد لي كوليكتور من جايبين لو شود جايبينو دوبوي لو شوفو. لو شوفو تيجي تي اليمونتي لنا هاد لي كوليكتور ديجا حنا ديجا اليمونتي لنا الشوفو بلو فرواد من بي بي ار وابري من الشوفو تن اليمونتيو هاد لي كوليكتور وهاد لي كوليكتور تي اليمونتيو لينا بدورهم لي زاباراي سانيتير اللي تيحتاجوا لو شود. فوالا يعني هذا وكيف شفتوا هنا في ليماج يعني البوليتيلان اللي اون روج ريبريزونت لو شود والبوليتيلان اون بلو ريبريزونت لو فرواد بالنسبه لهاد البينوار اللي عندنا في صال دو بان. النقطه المواليه وخاصنا نفيريفيو خاصنا ريسبكتيو لي ديامتر اي لا ناتور دي كاناليزاسيون كونفورميمون ا ليتود. مثلا يكون عندنا واحد لو ريسبي ديال هاد لي ديمونسيون اللي عندنا لي ديمونسيون اللي عندنا في لو بلان ديجا اللي عندنا في لو بلان ديال ليكزيكسيون خاصها تكون كونفورميمون لو ريزو اللي انستالي سور تيران ولا سور شونتي. الحوايج اللي تنفيريفيو بهم سوا كاينين عندنا بلوزيور ميثود باش تنفيريفيو بهم. تنفيريفيو بياكوليس ولا تنشوفوا اون ميم طون هاد الماركاج اللي تيكون عندنا في اليوتيوب. ها هما هاد اليوتيوب اللي غنستعملو مثلا استعملنا اليوتيوب مثلا بريسيون ديامتر 40 و ليبيسور 4.5 بريسيون نومينال تنشوفوها حتى هي parmi الماركاج بلوز امبورطون عندنا هي 16 بريسيون نومينال 16 بار انسي دي سويت يعني. و بارمي لي تيب اللي اوتيليزابل ممكن نستعملوا الكويفر. وكيف شفتوا مثلا في الكويفر راه عندنا لي ديامتر اللي تكلمنا عليهم هو ديال 8 10 وكاين 10 12 و 12 14 و 14 16 16 18 و 20 22 22 24 اي ديامتر 24 26. هادو هما لي ديامتر اللي اوتيليزي في الكويفر. تي اف جي ممكن نستعمل تيبداو لينا من 15 21 وتنقولوا تي اف جي ديامتر 20 20 بلوتو 20 20 27 و 26 34 33 42 40 49 50 60 66 76 80 90 واخر ديامتر تنستعملوه هو ديال 102 114. وبالنسبه للبوليتيلان البي او ار كما تنقولوا ولا الريتيوب هاد الريتيوب تنستعملو ديامتر تقريبا 13 16 و 16 20 20 25 واخر ديامتر تنستعملوه مثلا في البوليتيلان في الديستريبيسيون انترن هو ال 25 32.
بالنسبة للبي في سي بريسيون كذلك عندنا واحد لا سويت بيان ديتيرميني. كاين البي بي ار تا هو عندنا واحد لا سويت بيان ديتيرميني، وتتبدا مثلا من 20 تطلع ل 25، تطلع ل 32 40، واخر ديامتر ممكن نستعملوه في لا ديستريبيسيون انترن هو الديامتر 50. هذا من جهة. من جهة أخرى خاصنا في حالة ما إلا استعملنا تي اف جي خاصنا ضروري نستعمل، خاصنا نفيريفيو لابليكاسيون ديال لا بروتيكسيون انتي كوروزيون باغ هاد لا بوند اديزيف. خاصنا نديروها في الكاناليزاسيون ديال في حالة ما إلا استعملنا تي اف جي في الريزو ديالنا، خصوصا في الكوتي اونتيري، وهذا تنستعملو هذه بور بروتيجي نوتر ريزو بهذه الطريقة. النقطة الموالية اللي تنشوفو كاتريامون هو خاصنا نكونترولي ليكزيستونس ديال هاد لي فورو بور باساج ديال هاد بغينا نديرو هاد لا تويتري اللي بغينا ندوزوها، سوا غيدوزو لينا في الميغ ولا لي كلوازون، سوا غيدوزو لنا في لادال. الا كانوا عندنا ميغ ولا كلوازون تنديرو فورو سور ميغ، كان عندنا في لادال تنديرو فورو سور دال. يعني فهذا هو غير هو لي ديامتر اللي غادي نستعملو في سوا في الميغ ولا سميتو خصهم يكونوا كوريسبون كونفورم هذوك لي بيوز اللي غادي يدوزو فيهم، ما يكونوش كبار بزاف عليهم وما يكونوش صغار بزاف عاوتاني عليهم، يكونوا مقادين معاهم. النقطة الموالية اللي خاصنا نشوفو سانكيامون هو يلفو كونترولي هاد لي سيبور وهاد لي فيكساسيون دي كاناليزاسيون، خاصنا نكونتروليهم بارابور سكون ا سور لو ديسكريبتيف وسكون ا سور لو بلان ديكزيكسيون، وغالبا في سكون سور لو ديسكريبتيف اللي عندنا في المارشي والسي بي اس. مثلا اتيتر ديكزومبل تلقاو هنا بحال اللي عندنا هنا في ليماج هاد لي كوليي دو سسبونسيون دو فيكساسيون، عندنا سوا اون بلاستيك اون بي في سي بلوتو ولا اون غالفانيز، يعني كوليي غالفانيزي فير بلا تيكونوا عندنا في هاد لا فورم، اما اون بي في سي ولا اون فير بلا. والكوليي دو سسبونسيون بحال هادو اللي تيكونوا غالبا تيكونوا عندنا هاد لي ريزو تيكون عندنا في لي كاف و لي باركينغ، وتنستعملوا هاد الكوليي دو سسبونسيون. النقطة الموالية il faut vérifier l'emplacement des bouchons d'égorgement et tampons hermétiques conformément à l'étude. بالنسبة لنا l'étude le plan d'exécution ولا l'étude حطينا فيهم مثلا هاد لي بوشون دي ديغورجمون في واحد لومبلاسمون، خاصنا نمشيو سور تيران نلقاوهم في نفس لومبلاسمون اللي تحطوا فيهم هاد لي بوشون، ولا على حساب لي نورم اللي عندنا. مثلا في لو بوشون دي ديغورجمون اكواسير هو تيديبلوكيو لينا هذوك لو ريزو اللي عندنا ولا ليفاكياسيون اون كا الا كان شي بلوكاج في الانتيريور. هذا هو لو رول ديالهم وهما ضروريين وخاصنا نفيريفيو ليكزيستونس ديالهم لومبلاسمون ديالهم. هادو هما الحويجات المهمين عاوتاني. النقطة السابعة اللي ممكن نتكلموا عليها هو خاصنا نديرو لي سي بور فيريفي واش عندنا شي فويت في هذا الريزو اللي عندنا او لا ما عندناش. كيفاش غنفيريفيو واش عندنا شي فويت في الريزو، مثلا مشقوق من شي جهه، متقوب من شي جهه، او شي حاجه من هذا القبيل. خاصنا نديرو هاد تيست دو بومب مانويال تيست بومب، تنستعملوا هاد لا بومب وتنبومبيو هاد الماء اللي كاين على الانتيريور ديال هاد في واحد البار. مثلا سيبوزون عندنا في هذا الريزو انتيريور عندنا ريزو انتيريور اللي فيه بريسيون نومينال 16 وكان ريزو انتيريور فيه بريسيون نومينال 10 مثلا. بحال بوليتيلان خدمناهم مثلا بواحد بريسيون و بي بي ار خدمناه بريسيون واحد مختلفه. ليسونسيال حنا هو ولكن في غروسو مودو راه ريزو واحد مثلا، وهذا الماء اللي غادي نانجيكتيو في هذا الريزو غيكون ماء واحد غيكون على الانتيريور ديال هذا الريزو، وبالتالي غنديرو بريسيون نومينال ديال الاصغر بريسيون نومينال اللي عندنا في هذا لي تويو. مثلا عندنا بريسيون نومينال 10 اللي عندنا في التويو، غنستعملو غنريغليو البريسيون نومينال اللي عندنا في هذا لابومب على 10 فوالا، وغادي نتسناو مده ديال 24 ساعه. لقينا هاد لا بريسيون نومينال بريسيون اللي كاينه في لابومب هودت، تنعرفوا ان راه كاين شي فويت في الريزو. لقيناها بقات ستاب، تنقولوا ان راه بون فوالا لو ريزو عندنا اون بون سيتوياسيون اون بون ايتا
وما فيه لا فويت لا والو، ما فيه لا تقبه لا والو. فوالا هذا هو كما كان. النقطة الثامنة اللي ممكن خاصنا نديرو بالنا معاها هو الانترديستونس بين هاد الريزو ديال لو بوتابل مع لي زوطخ ريزو. مثلا سيبوزو ان لو ريزو ترافيرسون اللي ترافيرسي لهاد الريزو ديال لو بوتابل فوق منه مثلا هو الريزو ديال الغاز. القليله يعني الانترديستونس القليله اللي خاصها تكون هي 5 سنتيم. في حاله ما الا كانوا غاديين باراليل القليله هي 20 سنتيم. هذا ما كان. وكيف تشوفوا هنا في الشيما اللي ادروات هنا في الريزو ديالنا لو برينسيبال ديال لو هو هذا اون بلو. هذا الريزو ديال لو البروفوندور ديالو خاصها تكون 90 من 90 حتى ل 220. والانترديستونس بينو مع التليفون مثلا بينو وبين الالكتريسيتي هو 20 سنتيم. يعني بينو وبين اقرب ريزو القليله خصنا نبعدو بواحد 20 سنتيم. هذا برانسيب ولا سون دي دوني اون بريف. مثلا النقطة الموالية اللي ممكن نكونتروليو هو ليكزيكسيون ديال هاد لا كولون مونطونت كونفورميمون او بلان ديكزيكسيون. ما يمكنش مثلا حنا دايرين الكولون مونطونت في واحد لاكين غنمشيو غادي نلقاوها في كين واحدة اخرى مثلا، ولا غادي نلقاو واحد لو نومبر بيان ديتيرميني في واحد لاكين غنلقاو لو نومبر قليل ولا كثير. مثلا خاصنا نلقاو هذاك الشيء اللي عندنا sur le plan d'exécution هو اللي عندنا في لا رياليتي ولا sur terrain. Au niveau du diamètre, au niveau de le nombre, au niveau de la nature des tuyaux اللي طالعين, au niveau de tout يعني هذاك الشيء اللي عندنا في بلان ديكزيكسيون خصنا نلقاو sur terrain. النقطة الموالية هو il faut vérifier le diamètre, l'épaisseur و la qualité des tubes PVC d'évacuation. مثلا عندنا في l'évacuation ديال هاد notre réseau عندنا d'après le plan عندنا plusieurs diamètres في l'évacuation. مثلا خصوصا PVC تيكون عندنا مثلا بحال هاد الطابلو هذا تيعطينا لي ديامتر ديال PVC من الصغير للكبير، يعني تيبداو لينا من 40 جوسكا 200. وبالنسبه ليبيسور تيبدا لينا من 4.5 ملم تيوصل حتى 13 ملم، et ainsi de suite. pour la pression تتمشي بالانفيرس، يعني بلي ديامتر صغار تيسيبورت تيكون عندنا بريسيون كبار تيبداو من 6 تيهودوا حتى ل 2. ولو بوا مثلا بار متر لينيير عندنا مثلا لو بوا ديال الديامتر الصغار عندنا 0.73 كيلو بار متر لينيير. هنا بالنسبه للديامتر ديال 200 تيوصل حتى ل 10 كيلوغرام في المتر لينيير. الغايون سي لا ميم شوز عاوتاني. الغايون تلقاو هنا لو غايون دو كوربور، يعني باش تندوروا هذاك الدوران ديال هذاك البوز مثلا بالبي في سي لو تيب اون بي في سي تيدور مثلا لو غايون ديالو 160 ملم في لو غايون، ولكن قد ما كبرنا سميتو لو ديامتر تيكبر حتى لو غايون. هنا بالنسبه ل 200 ديامتر 200 تنوصلوا ليه لو غايون ديالو حتى ل 800 ملم، يعني 80 سنتيم في لو غايون ديالو. حنا المهم عندنا في هذا الشيء كامل هو هاد الطابلو تيساعدنا باش نعرفوا مثلا لي ديامتر اللي عندنا سور بلون نورمال ولا دابري لي نورم. فوالا تنتمنى يكون هاد الفيديو راق الاعجاب ديالكم، وما تحرموناش من لي ريكومونداسيون، من النصائح ديالكم ومن الانتقادات ديالكم سواء ايجابيه ولا سلبيه، و ديروا لايك باش تشجعونا. و merci beaucoup pour votre attention et à la prochaine.